Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, on va voir l'explication des noms composés par des images. On comprend la scène. Premier nom composé. On attend quelques instants, c'est bien. On prend le stylet comme d'habitude. Et on commence. Une carte grise. Une carte grise. La carte grise هي واحد البطاقة بحال بطاقة التعريف ولكن خاصة بالسيارة بالطوموبيلات. Une carte grise. Un sourd muet. Un sourd muet. sourd هي ما تيسمعش و muet هي ما تيتكلمش. sourd et muet. Féminin sourde, on ajoute E, et muette avec double T. Un oiseau mouche. هو هاد النوع ديال الطيور سميتو oiseau mouche باللغة العربية سميتو طنان. الطائر هو الوحيد اللي تيقدر يطير بالخلف ويبقى متوقف هو تيطير ويطير للخلف. On termine. Un garde barrière. وهذا هو الحاجز اللي تيكون حتى في مثلا الممر ديال السكك الحديدية وفي بعض المدخل ولا ديال بعض المؤسسات. ان ارك-ان-سيال. ارك هو قوس وسيال سماء. قوس في السماء هو قوس قزح. ان ارك-ان-سيال. ان chemin de fer. Ça c'est le chemin de fer. chemin هو الطريق و لو فير هو الحديد. فاش يجيو تيعطيونا الشومان دو فير هو السكة الحديدية اللي تيمشي فيها. لو تران prend sa route sur un chemin de fer. Un coup de poing هي ضربة بقبضة اليد. Un coup de poing. Un chou-fleur. Ça c'est le chou-fleur. هو الشوفلور بالدارجة اليد. ان شا تيغر هو لو شا اللي تيكون مخطط بحال هكا بحال النمر. الشا هو القط والتيغر النمر ولا هكذا. ان غارد مونجي. غارد مونجي هو المكان اللي تنحطو فيه الماكلة ولا تنخزنو فيه الماكلة هنا وتنسدوه باش ما يوصلهاش مثلا الحشرات ولا شي حاجة أخرى. ان غارد مونجي تنحميو فيه الماكلة ولا تنوضو فيه الماكلة. ان بور سون. بور هي خالص و سون هو الدم. ان بور سون يعني أصيل. حصان أصيل. ان كوفر فور. Ça c'est un coffre-fort. Pardon. Un chauffe-bain. Un chauffe-bain هو السخان ديال الماء. شوف تيسخن و لو بان هو الدوش ولا الحمام. ان ايد ميموار. ان ايد ميموار واحد الورقة اللي تنكتبو فيها مثلا شي حاجة اللي حنا باش نتذكرو داكشي اللي بغينا نقولو تتساعدنا في التذكر. ان شادوفغ هي واحد اللوحة بحال هادي الجوكاندا لوحة ولا الموناليزا اللي هي يعني فيها لمسة فنية يعني فن. ان شادوفغ معرفتش بالعربية ولكن بالضبط غنمشي للمصطلح. ان ليبر سيرفيس. ليبر سيرفيس هو فشي مكان اللي نتا تتقدا فيه مثلا حر. ليبر سيرفيس. ليبر هي حر و سيرفيس هي خدمة يعني خدمة حرة. حتى هنايا مثلا في مرجان ولا في مؤسسة أماكن أخرى تدخل تتقدا ولا سوبر مارشي. باغ شوك. باغ شوك. لو شوك هو الاصطدام. هذه الاصطدامات هو هذا وهنا في هاد السيارة هو ملون بالأحمر هو هذا لو باغ شوك و تيكون حتى اللور. ان غون بوان كلشي تيعرفها. غون هي دائري و بوان هي نقطة ولكن ان غون بوان هو ملتقى الطرق اللي تيكون داير. ان غرات-سيال. ça c'est un gratte-ciel. ça ce sont des gratte-ciel. هما ناطحات السحاب هما العمارات اللي طوال بزاف. ان تيغ بوشون.
تيغ هي تيجر، و بوشون سا سي ان بوشون، ان تيغ بوشون هو اللي تنفتحو بيه هاد هادوك القنينات اللي فيهم هاد لي بوشون. ان بورت كلي، بورت تيحمل، و كلي و كاينه كلي بإف سون أكسون، كلي يعني هو حامل المفاتيح، بورت كلي بالدارجة. ان روج ا لافغ هو الهكر، ولكن ماشي بالضرورة يكون حمر، يقدر يكون في لون آخر. دونك ان روج ا لافغ سي ان نون سي كومبوزي. لي لافغ هما الشفتين، لي لافغ. ان روج غورج سا سي ان وازو، روج يحمر و غورج هو هاد المكان اللي عندنا هنا. دونك لا غورج هي القرجوطة ولا شنو تنقولو ليها باللغة العربية. دونك ان روج غورج، ولكن هو هاد النوع ديال الطيور. ان سيغ ا بابيون هو واحد لا سيغ، يعني واحد بحال هادوك ديال لي سيغ ديال الفواكه ولا ديال الفلاحة، ولكن دو بابيون يعني تيربيو فيه لي بابيون الفراشات. الناس تدخل تتصور و تتشوف بحال حديقة، ولكن تتكون مسدودة باش ميمشيوش ليهم هادوك لي بابيون، كيما تتشوف راه مغطين من الفوق و مهويين كلشي. ان rez-de-chaussée, cette maison est construite seulement d'un rez-de-chaussée. Ici on a un rez-de-chaussée et on a le premier étage. Rez-de-chaussée هو الطابق السفلي، هو اللي تيكون منو الأرض. Et on a le deuxième étage, troisième, ainsi de suite. Une carte d'identité هي بطاقة التعريف، حاولت ندير بطاقة التعريف مغربية، ها هي مكتوبة هنايا كارت ديدونتيتي ناسيونال، كارت ناسيونال ديدونتيتي. هنا ريكتو يعني الواجهة، و فيرسو يعني الجهة الأخرى، ريكتو فيرسو. تيت ا تيت راس براس، ما هي فاش يكون مثلا شي جوج تيهضرو، دونك تنقولو تيت ا تيت. وحتى هادو تا هما تيتسمى تيت ا تيت، علاش؟ حيت كاينين غير جوج تا هما جالسين تنجلسو فيهم على الطبلة، دونك تيت ا تيت. ان بان بوش، بان بوش بان هي تنغسلو لا بوش، هو هذا كاينين بزاف الأنواع. فهذا مثلا تيضاف هذا دواء مثلا تيعطيك الطبيب بالنسبة لاجونسيف بحال ديال السنان. دونك اون لوتيليز ان بان بوش. Une pomme de terre, ça ce sont des pommes de terre, يعني التعريف. La pomme d'Adam, ça c'est la pomme d'Adam، تكون عند الأغلبية عند الرجال. La pomme d'Adam. Un porte-bonheur, ça ce sont des porte-bonheur، يعني تيجيبو الزهر، يعني حامل شي حاجة اللي تجيب لك الزهر. Un œil de bœuf، هو هادي اللي تتكون عندنا في الباب ديال الدار، تنشوفو بها شي حد إلا جا مثلا ولا شي حد وقف قدام الباب. وحتى هادي اللي تتكون في البنايات هي تتسمى ان اوي دو بوف، تتكون حتى في لي باطو. ان غارد بو، غارد بو هو لابو هو او بيان لارجيل هو الطين ولا الوحل، و غارد بو يعني اللي تتحمينا من الوحل من الطين، وهي هاد هو الغارد بو تيحمينا باش ميطيرش علينا. وحتى هنا في السيارات تيكون إلا شتو، دونك سي ان غارد بو. ان بورت الوميت هو الوقيد، هاد الجيل هذا منظنش تيعرفو الوقيد ولا تنعرفو راه مزيان. هما أعواد الكبريت كيما تنشوفو هنايا، وهذا اللي مشهور في المغرب بورت الوميت. ان فيغ ا غوباسي، فيغ هو الحديد، غوباسي نعاود ندوز هو المصلوح. ان فيغ ا غوباسي. ان سير فولون، سير فولون، لو سير هو الأيل وفولون يطير، ولكن هنا ما تنقصدوش بيه، دونك هي طائرة ورقية. ان سير فولون. ان بالي بروس، بالي هي الشطابة، ولكن بالي بروس هما هادو اللي تيكونو بحال لي بروس، بحال المساحات في الشكل ديالهم. ولا لا بروس تاني مثلا بروس ا دون ولا بروس دو شوفو. ان بوطون دور هو النوع ديال الزهور اللي تيكون أصفر، تيتسمى بوطون. بوطون هي نقدرو نقولو زر، نقدرو نقولو بوطون حتى هما الحبوب، مثلا شي حبة في الجسم سي ان بوطون.
ولا بوطون مصنفات ديال الحوايج دور يعني الذهب، حيت اللون ديال الأصفر هداكشي اللي سمينا بوطون دور. ان كاميون سيتيرن، هادي هي لا سيتيرن، هي هادي سيتيرن نقولو بالدارجة، راه هي بالفرونسي سيتيرن. كاميون سيتيرن هما هاد الكاميونات اللي تكون عندهم هاد لي سيتيرن. ان بورت موني هو المصدر اللي تنديرو بورت تيحمل لا موني الصرف، يعني فلوس لارجون. ان شيان لو هو نوع ديال الكلاب اللي تيشبه لي لو، يعني هما تيشبهو الذئاب، يعني كاين واحد تيستنسخوه من الذئب. ان اور جو في كرة القدم مثلا اللاعب إلي اور جو خارج اللعب، اور جو l'arbitre ici il marque un hors jeu et aussi l'arbitre de centre il marque, il siffle un hors jeu. ان شاس ناج، شاس هي تصيد، وناج هو الثلج، لا نيج الثلج، ولكن شاس ناج هما هاد الشاحنات اللي تيحيدو الثلج من الطريق. ان تامغ بوست، تامغ هو سوسون دي تامغ، بوست يعني كاين دوطخ تامغ ماشي ديال البوسطة ديال البريد، هداكشي علاش درت هنا الظرف هذا وفيه هاد التامغ، تامغ بوست. نتمنى يكون استفدتوا من هذا الفيديو هذا، ونتمنى لا عندكم شي حاجه اخرى ولا شي اضافه راسلونا، وما يكون غير الخير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والاستفاده دائما معنا.